يابا، جوا كل شخص بينا اكو شيف. اريدكم تشوفوني هذا الشيف وتسوون هذا الطبق اللي راح اشوفكم اياه بعد شوية، ومنشنوني عن طريق الدويت حتى اقدر احكم على الاطباق ونشوف ياهو احسن واحد بيكم سوى هذا الطبق. احسن واحد. بطاطايه راح نقصها بهالشكل هذا، طير هذه، فرها، نقصها بهالشكل هذا، طيرها طيرها، ايه تمام. هسه ايش راح نسوي؟ راح نقصها بهالطريقة هذه. نقلبها، نسوي نفس الطريقة. مستعدين يابا؟ 1 2 3. بعد صارت البطاطا؟ يلا يابا، صار هسه دوركم تشوفوني ابداعاتكم تحت هاشتاج الشيف يحكم. يلا عيني في.